السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده ان شاء الله. الوصفه تاعنا اليوم جبن منزلي اقتصادي بطريقه سهله وبمكونات بسيطه. كما تشوفوا عندي هنا الحليب بعد ما يتقرد لك ديريه بجهه في قرعه وتخليه شغل يروب. من بعد نديرو فيه مرميطه، نديرو شويه تاع خل ونخلوه يطيب. من بعد نصفوه من الماء، خص هذاك الماء كاع ما يقعدش. المكونات تاوعه كما تشوفوا عندي صفر هنا تاع زوج صفار تاع بيض، غادي ندير الصفر الاول من بعد نزيد واحد اخر وشويه تاع بيكربونات وشويه ملح. وعندي زبده هنا، الزبده غادي نضيفها في الاخير بعد ما نخلط. هنا غادي نخلط هاد المكونات مع بعض ونديرهم في الخلاط هنا باش يتعجنوا لي شويه، يولي شكل تاعهم كي شغل يتلايم مليح، خاطر هنا عرفوا مفتت. غادي نلايمه مليح يولي شكل تاعه شويه شكل العجين هكا. ونزيدو نكملوا له المكونات اللي كانت عندنا. هنا بعد ما خلطته غادي نفرغوا فيه زلافه ونضيف له هذيك المكونات اللي قلت لكم عليها، واللي هي الصفر زوج تاع البيض وشويه تاع زبده، مغرف صغيره تاع زبده، ماشي مغرف صغيره، متوسطه، مغرف ملعقه متوسطه تاع زبده. وهذيك المغرف تاع الزبده اللي قلت لكم عليها، ونعاودو نخلطو. شغل نقعدو نعجنو فيه حتى يتخلط، حتى يولي الشكل تاعه كريمي واللون تاعه يتبدل كما راكم تشوفوا. يولي الشكل تاعه كريمي، ما يقعدش يسقنا في الباتور وما يقعدش يسقنا في الزلافه. هذا هو الشكل تاعه. هنايا غادي نضيف الزاوجه تاع البيض، صفار تاع البيض هكا باش يزيد يلهمنا، شغل يطلع لنا الخليط تاعنا يطلع يولي شغل حاكم روحه وكريمي، شغل ماشي كريمي يسيح، كريمي شاد روحه كيما الفرماج نشروه من برا تاع الطلي. الجبن تاع الطلي شتو يجي حاكم روحه. هذا داير كيفاه البنه تاعه شابه بدون مواد حافظه واقتصادي ومنزلي. هنا كي يضيع لك الحليب هنا تخدميه بهذه الطريقه خير ما تخليه. هنايا كي خدمته مليح وتلايم ليه وحصلت على القوام اللي راني باغيتها، درتها في علبات كيما هذا من السيلوفان ولايمته مليح. غادي نسرحهم هنايا نغطسوهم مغرف في الماء باش يتسرح لنا، نسوي له السطح تاعه ما يبغاش يسقنا، نسوي له السطح تاعه ونديروه كيما تشوفوا في علبه، ولا تبغوا ديروا في علبه واحده. انا قسمتها على زوج ونلايموهم مليح. انا درتهم سيلوفان باش ما يديرليش الماء في الفريجيدر، هذا غطيه باش ما يديرليش الماء، هذاك السيلوفان ما يخليش يدير الماء. هنايا غادي نلايمهم ونديرها في المجمد، ماشي المجمد، تحت الفريجيدار ونخليه يبرد. وفي الصباح نستعملوه لفطور الصباح. هنايا بعد ما بات ليله كامله كيما تشوفوا الصباح جبدته هنا باش نوريكم وتشوفوا الشكل تاعه والقوام تاعه. هذا هو الشكل تاعه في الاخير، شوفوا القوام تاعه. جبن تختيني بطريقه رائعه، اقتصادي منزلي صحي للاطفال تاعكم بمكونات اقتصاديه. هنا تقدروا تخبوه حتى رمضان، ديروا به حشوات. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه ومع السلامه.